بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. مشروعنا اليوم التعاون الوطني لأمن المعلومات، بنتكلم فيه أنا وسلطان عتيبي. أحد المتطلبات الضرورية لتحقيق منهجية وطنية فعالة للأمن المعلومات كانت الحاجة إلى عمليات التنسيق والتواصل الداخلي لتكوين قدرات عالمية المستوى. وضعت الاستراتيجية الوطنية لأمن المعلومات التعاون والتنسيق بين القطاعات الحكومية والقطاع الخاص، فلكل جهة قدرات وصلاحيات خاصة بها، وإذا اجتمعت فستعزز من قوة المملكة. ومن الأمثلة على تبادل المعلومات الداخلية كان التعاون المستمر بين القطاعات الأمنية والقطاع الخاص في إستونيا لمكافحة الهجمات الإلكترونية. المملكة حددت الكثير من الأهداف، منها استحداث الفرص لتطوير قطاع تقنية المعلومات. الأهداف التي بالسلايدات القادمة تهدف إلى تعزيز التعاون بين القطاعين الخاص والقطاع العام في المملكة. الهدف الأول تحسين قدرات تبادل المعلومات بين الجهات التالية: التبادل والتواصل بين الوزارات، التبادل والتواصل بين القطاعات الحكومية، التبادل والتواصل بين الجهات الحكومية والأفراد. المبادرة التنفيذية للتبادل والتواصل بين الوزارات. الاستراتيجية الوطنية للتبادل والتواصل بين الوزارات أنشأت لجنتين للتنسيق. 1. لجنة مدراء تقنية المعلومات بمثابة منتدى يمكن الوزارات الحكومية من خلاله معالجة القضايا التي في مجال تقنية المعلومات، مما يتيح لهم دراسة الاهتمامات المشتركة والاستفادة من المعرفة لدى كل وزارة. 2. لجنة مدراء أمن المعلومات. ستثير هذه اللجنة وعي الوزارات بالتهديدات التي تطال نظم المعلومات في المملكة. المبادرة التنفيذية للتبادل والتواصل بين القطاعات الحكومية والخاصة. الشراكة بين القطاعين الحكومي والخاص خطوة هامة في طريق تطوير استراتيجية وطنية للتعامل مع أمن المعلومات، وهذا يتطلب عمليات تشجيع التعاون بين الجهات المختلفة لبناء الثقة والوصول إلى الهدف المنشود في تحقيق اقتصاد وبنية تحتية أكثر أمانة. التبادل والتواصل بين الجهات الحكومية والأفراد. يركز المجال الثالث على المستخدمين في البيوت بشأن أمن المعلومات، حيث أنهم الأكثر عرضة للثغرات الأمنية. تقترح استراتيجية تعزيز وعي الجمهور عبر العديد من المبادرات، من إنشاء مكتب مسؤول عن تعزيز وعي الجمهور، ثم سيتم تعليم طلبة المدارس بشأن أمن المعلومات، وأخيراً برنامج يشمل التدريب والممارسات المحلية التي يمكن للمواطنين المشاركة فيها. التحديات والقضايا. هناك العديد من التحديات والقضايا، منها 1. عدم كفاية أو عدم وجود عمليات التنسيق. 2. عدم توازن عمليات تطوير المتطلبات الأمنية. 3. عدم كفاية اكتشاف التهديدات والثغرات الأمنية وآليات تبادل المعلومات. 4. اختلاف معايير وسياسات أمن الاتصالات وتقنية المعلومات. 5. ضعف قنوات الاتصال بين القطاعات. 6. وجود صلاحيات ومسؤوليات غير منسقة وغير موثقة. مقاييس الإنتاج. 1. استحداث منصب مدير تقنية المعلومات لدى جميع الوزارات وتنفيذ لجنة لمدراء تقنية المعلومات. 2. استحداث منصب مدير أمن المعلومات لدى جميع الوزارات وتنفيذ لجنة لمدراء أمن المعلومات. 3. تأسيس المهمة الاستشارية بين القطاعين العام والخاص في كل منطقة. 4. إنشاء مكتب مسؤول عن توعية الجمهور ضمن بيئة أمن المعلومات الجديدة. بسم الله الرحمن الرحيم. راح أكمل معكم الهدف الثاني اللي هو تركيز التعاون والتناسق الوطني، اللي هو تعزيز جوانب تبادل المعلومات التالية التي تتطلب هياكل وعمليات التعاون والتنسيق بين الجهات الحكومية، منها معايير وسياسة الاتصالات وأمن المعلومات، البحث والتطوير، مركز تشغيل أمن المعلومات. المبادرات التنفيذية: 1. معايير وسياسات أمن الاتصالات وتقنية المعلومات. هنا راح يكون في دور كبير بين مدير تقنية المعلومات ومدير أمن المعلومات. راح يكون دور حيوي في تحديد المعايير والسياسات
الواجب اعتمادها وكيفية كتابتها وعلى من تنطبق ومتى يجب أن يتم تحديثها أو إيقافها. وسيتم استحداث الكثير من السياسات بواسطة المهام الوطنية لأمن المعلومات، وستطبق هذه السياسات على قطاعات الأمن الوطنية بحيث تكون توقعاتهم وآرائهم ومشاركاتهم فيها ضرورية. البحث والتطوير. مهم للمملكة أنها تعزز من تطوير قدراتها المحلية في مجال الاتصالات وتقنية المعلومات والأمن الإلكتروني. هالشيء راح يساعد على تنمية القطاعات الوطنية الحيوية لأمن الدولة واستحداث فرص وظيفة للخريجين الجامعيين. وتحقيق هالشغلة لازم يكون في تركيز للإشراف على مبادرات البحث والتطوير. عشان تحقق الشغلة هذه لازم يكون عندك مجهود إيجاد خارطة طريق التقنية. تساهم خارطة الطريق في التقنية في تطوير قدرات البحث المستقبلية في مجال أمن المعلومات في المملكة بقيادة مراكز البحث مع مدخلات من المجتمعات المدنية والأمن الوطني. إضافة إلى ذلك قدرات استشارية مركزية لتمويل البحوث سيضمن تنفيذ خارطة الطريق وفقا للأهداف والمتطلبات الاستراتيجية. التحديات والقضايا: 1. عدم وضوح الصلاحيات والمسؤوليات. 2. احتمال انعدام الثقة بين المؤسسات. 3. التنافس بين الموارد. 4. عدم كفاية عمليات التنسيق الحالية. مقاييس الإنجاز: 1. كفاءة وفاعلية مهمتي مدراء تقنية المعلومات ومدراء أمن المعلومات اللي تصدر سياسات والإرشادات الوطنية لأمن الاتصالات وتقنية المعلومات. 2. استحداث مهمة البحث والابتكار التابعة للبيئة الوطنية لأمن المعلومات. 3. إنشاء المركز الوطني لتشغيل أمن المعلومات. 4. استحداث خطة الاستجابة الإلكترونية وأمن المعلومات الوطنية. الهدف الثالث اللي هو استحداث برنامج وطني لممارسات أمن المعلومات والأمن الإلكتروني. يعرف بأن تأسيس برنامج الأمن الوطني للمعلومات والممارسات الإلكترونية لتعزيز التعاون والتنسيق الوطني للأنشطة المتعلقة بأمن المعلومات. المبادرات التنفيذية: 1. تنفيذ التمارين الإلكترونية وأمن المعلومات. راح يقوم البرنامج باختيار بعض القدرات والعمليات الجديدة اللي تم استحداثها تحت مظلة الاستراتيجية الوطنية لأمن المعلومات. يقصد منها أن يتميز بالمرونة، معنى أن يكون تصميم تمارين فردية لاختبار وتقييم القدرات الكلية للمملكة بشأن الاستجابة لأمن المعلومات، أو يمكن يستهدف شرائح مفردة أخرى من عملية الرد. أما أنواع المشاركين والعمليات الموجودة مع فحصها فهي صانعي السياسات الوطنية الوزارات الصلاحيات والمسؤوليات، عمليات التنسيق، الفرق الفنية. نجحت كثير من الدول في فحص وتحسين عملياتها باستخدام تمارين لتقييم قدرات وتحسين العمليات في ظل وجود أزمة إلكترونية لديها. يجب على المملكة سرعة تطوير الاستجابة الملائمة لهذه الهجمات. التحديات والقضايا: 1. الحاجة إلى موظفين خبراء قاموا بالتصميم والمشاركة في مهام مشابهة. 2. لابد من وجود رغبة لدى الحكومة والقطاعات العمل الأخرى في المشاركة الواقعية في هذا العمل. 3. وجوب تطوير وقياس الأهداف المحددة من كل تمرين. مقاييس الإنجاز: إعداد وتنفيذ أول تمرين إلكتروني لفحص المنظومة الوطنية لأمن المعلومات. 2. توسيع البرامج ليشمل المؤسسات ووجهات إضافية. الحمد لله.